السلام عليكم خاوتي، أزول، تحية لكل شاب جزائري داخل وخارج الوطن، تحية عطرة لكل شعوب المغرب العربي الكبير من المغرب إلى تونس إلى ليبيا إلى موريتانيا، تحية عطرة من قناة أوروفينيك ديزات، قناة أخبار كرة القدم الجزائرية والعالمية والإفريقية خاصة. Oh. Ça va? Merci beaucoup. Merci. Oh, merci, merci. Bienvenue. Merci, merci. Merci. Ça va? Oui. باصيت بينا يا ايطو، باصيت بينا إيه. باصيت بينا يا ايطو، باصيت بينا إيه. باصيت بينا يا ايطو، باصيت بينا إيه. اين انتم يا زعماء الهشر؟ كم استمتع بهذه الصورة وبهذا الفيديو، بهذه الصور للاستقبال الرسمي، الرسمي أقول الاستقبال الرسمي من لجنة الشان ووزارة الشباب والرياضة والاتحاد الجزائري لرئيس الاتحاد الكاميروني لكرة القدم سامويل إيتو النجم العالمي. ايتو يستقبل استقبال الابطال من الجزائر. انا اعيدها وكره خاوتي اللي يقول لك انا مش ندير فتنه، انا خاطيني، انا ايتو عمري ما انتقدته، نهار اللي توشي الجزائر ننتقده. ها لقجع كنت نقول باللي خدام يخدم بلاده، نهار اللي بغا يتوشي في الجزائر راني طايح عليه normal عادي، ونحترم خاوتي المغاربه. وقالوا بعثوا لي واحد les vidéos تاع واحد الهضره في les réseaux sociaux تاع المغاربه نحكي عليها normal، réseaux sociaux منا تاع الجزائر صار الافتتاح نحكي عليها عادي normal. حنا عندنا الرجله ما نخافوا مع حتى واحد، حنا عندنا ديمقراطيه في الرياضه، politique فيها وعليها كيما كاع العرب بدون استثناء. même نتوما المغاربه ما عندكمش الديمقراطيه، ربي يسهل عليكم. Voilà، ايتو جا رد الاعتبار لسامويل ايتو، رد اعتبار خاوه. هذا ها وراكم زعماء الهشر، بسيط ايتو، بسيط بينا يا ايتو، بسيط بينا إيه. وراكدين في الفيفا وسنربي بإيطو، وإيطو سيعاقب مدى الحياة، وإيطو غادي يصرى فيه ونحوه من la fédération تاعه ونحوه من الفيفا وكذا وكذا. أين أنتم يا زعماء الهشر؟ انتقدوا النظام، انتقدوا الأمور، خرجوا وانتقدوا قولوا هضرة. أنا أعوذ بالله من قولة أنا، قسما برب العزة نهار تبون استقبل بالماضي درت فيديو قلت ما حقش عليه président de la République يستقبل مدرب، هذه سابقه ماشي مليحه وغادي تطيح بالجزائر، قلتها في وقتها لان نعرفوا les mots اللي نخرجهم، بس انتم ما تتقدروش يا الهيشر. انا بلي تشوفوني الهيشر، الهيشر انا نهضر على زعماء مساكين، الهيشر مساكين غير يتبعوا الهيشر. دوك دخلها لك politique باش ندو la CAN تاع 2025، دوك نحكوا عليها تاع la CAN 2025، est-ce que ايطو يعاون voilà خا ça va. وغادي يدوه في طياره jet privé مع رئيس تاع الكاف، سميه لي، رئيس تاع الكاف سميه لي يا ربي موتسيبي. وغدوه يروح لوهران يتفرج l'équipe تاع الكاميرون في ملعب وهران الجديد وفي ال VIP وفي المقصوره، ça va هكا وفي المقصوره استقبال بالورود. قلنا لكم باللي محلاش، علاش درتو لنا المسلسل الصامت الغامل تاع ايطو والفيفا والماتش يتعاود والتعقان وقاسامة وانا ايطو نحترمه، قلتها شحال من مره، يخدم بلاده، انا اللي يخدم بلاده نحترمه، اللي توشي جزائر نهضر عليه. ايطو خدم بلاده، كولس خفيف، شاف كاساما عاونه حمى الفريق تاعه بطريقه غير مباشره، هذيك خدمه حنا ثاني كنا نخدموها وكاع الافريقيين يخدموها، المغاربه التوانسه كاع التوانسه والمغاربه قسما بالله لا خدموا les arbitres باش راحوا la Coupe du Monde، بصحتهم. هذه قانون تاع افريقيا، ما تخدمش l'arbitre بات فيك. مالي من خاطيهم الكولاسه عمرهم ما راحوا Coupe du Monde، مالي ما يروحوش كاع Coupe du Monde، كانوا يديروا كواليس مالي تروح la Coupe du Monde. هاي مالي عندهم meilleure équipe في l'Afrique، يلعبوا بولا كاع خير من les équipes، ولكن خاطيهم الكواليس مساكين ما يروحوش Coupe du Monde. قانون تاع افريقيا هذه هي افريقيا، ادغال اسمه ادغال افريقيا. هيا هوتونا ايطو من هيا خرجوا الو جيبونا ايه، جيبونا ايطو دخل و VIP و sécurité وديروا له الحمايه الامنيه بالواطه بال l'auto رئاسيه ويروح نورا كيف موتسيبي ça va. استقبال اسطوري وعيطنا له حنا، حاولناها. السفير استقبله، السفير استقبله تاع الجزائر في الكاميرون وعطاه ضمانات بلي تروح الجزائر معزز مكرم. قالها normal، وجا بالضمانات، نجي وقال لهم الجزائر عاونونا بارك الله فيك. بصح الناس اللي تقول بلي ايطو غادي يعاونك في الكان 2025 يا الهايشر ما ياكلوها لكش. ايطو لا دخل له اطلاقا، ماهوش عضو في اللجنة التنفيذية تاع كاف، ما عنده حتى علاقه، يدير discours هضره، بصح هو اصلا جماعة la CAF ما يتفاهموش معاه، parce que هو عنده clan تاعه وما عندهم clan تاعهم تاع الفانتينو، normal ما عضو. هو كاين واحد سموه ساديو عضو في la CAF كاميروني وما يتفاهمش مع ايطو، parce que دا له بلاصته في ال fédération camerounaise. هذه هي. ايطو لا دخل له في الكان تاع 2025، ما عنده ما يعاونك. ça va هكا، هاو نروح بكم يا جماعه، قلنا لكم طلعوا ال niveau، طلعوا الحبوبه، ما تقعدوش يوكلوا لكم. لا قال لك واحد دبلوماسيه، واحد قال لك non دبلوماسية وهكا، يا تاع دبلوماسية شاك تهدر دبلوماسيه. يا ودي قلنا لكم من النهار الاول ايطو خاطيه، ايطو خاطيه، هذا ال problème خاطيه. شوفوا مع وزير التعاسة تاعكم والخط الوردي قوس قزح هو اللي دخلكم في هذا المشكل. رد ايطو عدو، رد قاسامه عدو، من كان يتهم في قاسامه؟ c'est que ايطو قدم قاسامه وخرج لكم جمال هاجر، ايطو مد رشوه، ايطو دار، ايطو دار. هو راكم اليوتيوبر هذاك المسكين تاع قطر، قلت لك ولدي راك داخل في حيط، قلت لك يا وليدي راك تربح في العيب، والله ما راح ما سمع بك، ما غادي القطريين يجيبوا لك حقك، الامن القطري ولا العدالة القطرية، والله ما جايبت لك حيه. وقلت لك بلي ايطو محمي عنده حصانه. يا وليدي علاش رحت دير تليفون وتهضر وتقول رشوة رشوه؟ قاسم عطاك ضربه في فمك كاع حياتك وانت تقعد شدها بيدك. ها والدولة، انت الدولة ضامنت معاك، راهي استقبلتها استقبال عالمي. ها وراك اليوتيوبر، قلت لك بلي يا وليدي راك تلعب، وراهم دوك الصحفيين وهذوك الصحافة الخرشف، الاعلام المطحن اللي كانوا يهضروا على ايطو منا ويجيبوا اليوتيوبر مسكين هذا تحملها في الفرفاره. قلنا لكم غير التهريج في التهريج، تهريج تهريج. خرجوا، انا نهوس على زعماء الهشر يخرجوا ينتقدوا، ما تقدرش على بالي، مش انا نحمي فيك باش على بالي ما تهدرش، على بالي نتوما مجرد ابواق تاع تتقيد بال télécommande، ما عندكمش ديك الرجوله، الرجولة باش تديها يليق لك، باش تولي راجل وعندك كلمة وعندك مبدا يليق لك، ماشي ما تنداش n'importe qui الخوا. ها قلنا لكم بلي هاد جماعة الهيشر دخلوكم في حيط. ها ايطو من ايطو غادي يروح لوهران مكسل، يروح اوتيل يطرطق، l'équipe تاع راهي هايا الحمد لله. غدوه ان شاء الله انا من هذا المنبر وهارنا خاوتي، اذا راكم في الصاد ما كان لا تصفروا على الكاميرون وما تصفروش على الناشد الكاميروني وما تستفزوا اي واحد، parce que نتوما الخاسرين. كاين ناس راهي تحوس عليكم باش ديروا هذه المشاكل وباش يدوا la CAF يدوا الفيفا باللي الجزائريين غير محترمين. اما انا نصيحة في سبيل الله، ما كان لا تصفروا، ما كان لا ديروا اي حاجة. زعماء الهيشر روح صفر على زعيم الهيشر، روح commenter زعماء الهيشر وروح désabonner مع زعماء الهيشر. لا تقدر، ما تقدرش désabonner parce que تبغي تسمع الكذب، تبغي تسمع التهيشر، روح désabonner من عنده، روح قلع له في ال commentaire ولا عيب عليك راك دخلتني في حيط. ها ايطو جابوه استقبال الابطال ومنا وزير التعاسة تاعكم وزير الخرشف جاب الكاسكيطه شاف الماتش، ما كان لا VIP لا داروا في كرسي normal، بكري كان يدير مقصورة في الالعاب البحر المتوسط بالماضي. هذا صحيح المستشار راح في l'Hongrie ليه كان استقبال VIP لا عما بوزوار ها والو. الا قدنا الوقت ندير لها حصة، هذه شابه ندير عليها حصة، ممكن ندير عليها حصة تاع المقصورة والحيات، ها la différence دارت. اما لا كان لا ديروا لنا التبهدايل في وهران، خلوهم يلعبوا à l'aise، ما تصفروا عليهم ما والو، ما تسيبورتيهمش، ما تسيبورتيهم باش تسيبورتي l'adversaire كيما البارح سيبورتاو السينيغال contre Côte d'Ivoire، من حقكم، بصح ماشي من حقك تصفر الله على الناشد الوطني تاعه. انا باش نكونوا متفاهمين. voilà خاوتي، تفضح اللعب، ما عندي وين نروح بالهيشر، ما عندي وين نروح بهم. زعماء روحوا حاسبوا الزعماء هادو خاطيهم. voilà خاوتي، تحية لكم. وإيطو في الجزائر استقبال رسمي واستقبال مقلشينه. اما لما تزيدوش يليق هذا الناس مساكين اللي ما يعرفوش يبلعوا، اللي في راسك ماشي اللي يجي يوكلك، ماشي اللي يجي يوكلك هذا التعبسه، ما تاكلهاش اصاحبي، ما تاكل والو، راهم يلعبوا بيكم. لازم تفرق بين هذه رياضه. ما خسرت بوله، خسرت بوله، هذا ما كان، خسرنا بوله c'est bon. قلنا لكم علاش ما تستعرفوش بلي هاد الامور قلناها لكم من قبل، قلنا لكم بلي الريح في الشبك، هذه ما كان لا اعاده مباراه لا قاسمه، وقاسمه مازال باقي حكم دولي وغادي يبقى حتى الكان 2024 ولا 2025. اي ما عندي ما ندير لكم، الله غالب. تحيه لكم خوتي، 1 2 3 viva l'Algérie. وسمحونا راح يشرب، الله غالب الضربات تتوالى، والله غالب. لازم تتعلموا وتستعرفوا باللي لعبوا بكم. تحيه لكم خوتي والسلام عليكم.